يا السلام الله. عليكم ورحمة الله سيدنا الفاضل العزيز المحترم. عليكم السلام، حياكم الله سيد عدنان. صلي على محمد وآل محمد. أحسنت، اللهم صل على محمد وآل محمد كما سيد صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حياك الله سيد عدنان. أنا موالي من مصر وصديق معك على الصفحة. أحببت أن أسلم عليكم. أنا أحب شعب العراق. اللهم صل على محمد. أهلا ومرحبا سيدنا الفاضل بك وبمصر الحبيبة. حياك الله سيد عدنان. عندنا واحد وهابي في المسجد، خلى الإمام يصلي وطعن الإمام قتله. نعم. وهابي جعل الإمام بيصلي وطعن الإمام في المسجد فقتله. شفت إجرام الوهابية؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وإنا لله سيد وإنا عدنان إليه راجعون. يعني، بس الحمد لله الناس مسكوه، يعني مسكوا هذا الرجل. أولا هذا قتل مظلوما وهو في محراب صلاته ارفع صوت وهو شوية يا شيخ عدنان مستشعر. لأن صوتك بعيد. قتل مظلوما، الله أكبر. أولا هذا قتل مظلوما قتل وهو متقرب إلى الله سبحانه وتعالى وفي متقرب. صلاته. فهذا الرجل هنيئا له الله لأنه عندما قتل وهو ملتجئ إلى الله وهو الله أكبر. متقرب إلى الله الله أكبر. وهو نيته مع الله سبحانه واللي قتله وتعالى. دوت يا سيد عدنان زنديق. هسه على كل حال ال- اللي جاي بيقول انت عارف سيد عدنان، تعرف مين دوت؟ من هذا الرجل ولا ما سمعت؟ المقتول. لا، هذا الرجل الرجل المقتول هو شهيد المحراب عمر بن الخطاب، واللي قتله الزنديق الملعون ابو لؤلؤة المجوسي الارهابي. فاول ارهاب حصل في تاريخ الاسلام في مسجد هو من قبل الملعون الزنديق ابو لؤلؤة المجوسي. قتل عمر بن الخطاب. وشكرا لك انك قلت هنيئا لعمر. اولا توقف اقف يعني. خلاص يا شيخ عدنان، توقف. لا شكرا. تستخدم المكر. لا، ترجاك ده مش رجاء مكر يا أخو. سيد عدنان، ده فخ. وبعدين عشان اول شيء انا احببت يا سيد عدنان ابين انت للجميع اللي بيستمع لك اول لانك شيء في البث المباشر. انت سويت الان استخدمت. استخدمت يجب ايه؟ عليك ان تذكر اسم كان عليك اللي بالبداية اللي ذكرت الاسم، فذكرت الاسم بالنهاية وهذا نوع من انواع المكر. لا، علشان انا ذكرت الاسم في النهايه عشان قلبك مليء بالحقد والكراهيه والبغض لاصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. فحبيت اضرب لك مثال يا سيد عدنان، مثال واقعي، لان انت الان في بث مباشر يستمع اليك المئات. أفا سكر الخط. الله أكبر. عرفتم؟ هنيئا له، قتل مظلوما وكان متقربا إلى الله تبارك وتعالى، والذي قتله هذا إنسان فاسق. هنيئا له. أما قتله كيت وكيت وكيت. فطلع اما الموضوع طلع اللي قتل عمر بن الخطاب شهيد المحراب قتلوا سيدكم ابو لؤلؤة المجوسي. توقف توقف توقف. كنت عليك ان تبلغني باسم عمر الاول. قلوب مليئه بالحقد على صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلوب مليئه بالكراهيه والبغض لاصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. فمن اجل ذلك بنضرب لكم الامثله. هكذا يتم نصب الفخاخ لسادات ومعمم الاماميه الاثني عشريه.